كيفاش راكي تشوفي روحك حتكون؟ ملكة الجمال. تكوني ملكة جمال؟ جمال، ملكة جمال. شكون جمال؟ شكون جمال؟ جمال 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 زعما ولا جمال جمال؟ مش نشوفوها. يا جالية الله يبارك ما شاء الله، محجبة مهذبة ما شاء الله، على كل حال تستاهل. لا على 5 سنين حتكوني ملكة جمال. oui. ان شاء الله. ملكة جمال تاع من؟ تاع الجزائر. نعم، تدوري بلاصتي. توا. يعني شاركتي déjà؟ ما شاركتش. كيفاش داولك بلاصتك؟ شفتها في les réseaux. ها بصح اختي انت ما شاركتي ما داتك بلاصتك. علاه اختي انجينا جولي تستحي تقول كيما هاك. شتي انجينا جولي ما تقص تقول كيما كي كانت طرطه كي كانت الله الله. مادام هي ما شاركتش ما داولهاش بلاصتها. انت في الدار كنت تغسلي في معايا داولك بلاصتك. شادر كاستي.